اهلين بالشباب. لك الك عين تحكي ولك حيوان ولا ليك ليك عم يزور التافه الكلب، عم يزورنا تخيل. طيب لك له عين. طيب اهدى خليل. ماشي. لك عديم الشرف مخاوز، ومشينا بهالطريق سوا. والله ربيك هلا يا هيك حيوان. اتفقنا مع بعض ها؟ راسه لا. لك مو كانت صاحبتنا مثل الفرد والطلقه؟ لك يا خليل اهدى. لك واطي. خلاص اتركني مشان الله. تعال هون. شو صار حتى بعتني ولا؟ روق انت وياه. ها؟ لك راسه لك حيوان. ليش لحتى تتفق مع الكلب ها؟ امشي انت. اتركني مشان الله. هذا واحد بده ترباية. خلاص خلاص بس اهدى خليل. مشي الحال خلاص. انت دمرتني يا زاهر، انت اللي شحطني على المانيا. والله لا ادعس على راسك يا كلب. بسببك خسرت كل مصرياتي. يلا امشي. طول بالك. من وراك انت صرت مجرم. يلا خذوه من هون. امشي ولا. بسببك دمرت حياتي يا واطي. بعمرك ما رح تقدر تنام. يا قليل الشرف. طول بالك يا خليل. طول ما انت عايش رح تضل حامل ذنبي. خلاص خلاص حيوان ولك خلاص خلاص. والله لموتك بايدي هي يا كلب. سمعتوا ما؟ لك خلاص عم يهددني، بدي اشتكي. بكره بتشوف كيف رح شرشحك بالمحاكم. ليه ولا ليه؟ قليل الشرف. خلاص زاهر. خلاص خلاص اتركوني. يا الله. نحن فينا نروح؟ طبعا، انت وخليل كمان. روح من هون، يلا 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 يلا. ما فيك تعمل شيء خليل، هلا صار دورنا نحن. الحمد لله على سلامتكم. يلا. أوف أوف. نامت شيماء؟ يا ترى ليش تأخروا هالشباب؟ اتصل بزاهر؟ ايه. وصلوا. أخ، إلك الشكر يا رب. أهلا وسهلا. كيف ميرنا؟ منيحة. آخ، ما بيسأل غير عن ميرنا وبس. شايفة؟ وأخيراً الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمك. شو صار؟ زتوه بالحبس. إن شاء الله بتختخ بالحبوس وما بيشوف الشمس بحياته. بابا نايم؟ شرب كتير مشان هيك نام. فايت نام، تصبحوا على خير. وانت بخير يا ابني، الله يريح بالك. وانت من اهله. جوعان حبيبي؟ حط لك تاكل؟ لا شكرا، رايحين على البيت. Usulca gözlerini uzak.